السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو ده إن شاء الله هحل مشكلة ال 3D في آخر إصدار للفوتوشوب. وطبعا زي ما وعدناكم أي حد هيبعت لي إن شاء الله أي مشكلة تقابله هعمل له فيديو أحلها له لو الموضوع يعني كبير شوية، ولو مش كبير هبعت له الاستفسار بتاعه على الحل بتاعه على الفيسبوك إن شاء الله. تمام، احنا دلوقتي عاوزين بس نعرف الإصدار بتاعنا آخر إصدار ولا لأ. هنيجي عند هيلب هنا about فوتوشوب، هتلاقي عندك هنا ده الإصدار الفوتوشوب 22.5.0. تمام، في مكان تاني ان انت تعرف منه الإصدار بتاعك. طبعا بتجيب الكرييتيف كلاود للديسكتوب، بيكون هنا الإصدار بتاعك. طبعا هو هنا كاتب up to date، يعني انت عندك دلوقتي ده آخر إصدار. تمام، بتيجي من هنا من على الثلاث نقط دول، وبتيجي هنا على ايه، على other versions. تمام، بيجيب لك ايه الإصدار ده آخر إصدار، وده الإصدارات الايه القديمة. الإصدار اللي شغالين عليه دلوقتي فوتوشوب 22.5. تمام كده يا شباب، هنبدأ توكلنا على الله. هنعمل على فايل نيو، هنيجي على تكست، هنقول تمام. طبعا ال 3 دي بتيجي عندك ممكن تعمل من حاجتين، تيجي من عندك من على layers وكليك يمين، وتحت هنا في نيو ايه، نيو 3 دي. وممكن تيجي من على ال 3 دي من هنا وتعمل له ايه، تقول له ايه كرييت. طبعا الايه البوست كارد. تمام، احنا ايه في الثانيه. تمام يا شباب، في فرق بين اللي فوق واللي تحت. تمام، فانت علشان ما تتلخبطش بيناتهم ولسه ما تعرفش ايه ده، طبعا ده ان شاء الله ان انا هشرحه بس لسه مش وقته ان شاء الله. تمام يا شباب، خلينا في اللايرز، كليك يمين، هننزل تحت على ايه، على نيو 3 دي. شفتوا هنا جاب لنا الوضع هنا عامل ازاي غير ال 3 دي اللي انت شغال عليه نهائيا. طبعا ده مشكلة الإصدار الأخير من الفوتوشوب. طبعا أنا دورت على اليوتيوب على شرح لحل المشكلة ديت، أنا ما لقيتش. فمش عارف بقى حد فيكم هيلاقيه ولا مش هيلاقيه، بس أنا عن نفسي دورت ما لقيتش. فقلت إيه أعمل له إيه فيديو. طبعا هنا دلوقتي ده طبعا هتحرك من هنا، الكلام بتاعك إيه بيختفي. هتشيل إيدك هتلاقي الكلام بيظهر. طبعا الموف مفيش أي حاجة خالص. هتيجي تضغط اي حاجه هتلاقيه بص بيعمل كده، مش هتعرف تشتغل عليه ولا هتعرف تعمل اي حاجه خالص. ده تتحل ازاي؟ ده ليها حلين. اول حل هنيجي على edit preferences. تمام، هنيجي عندنا هندور على حاجه هنا اسمها technology previews. محدش علق معايا يا شباب على اللغه الانجليزي بتاعتي الله يكرمكم. تمام، في عندنا حاجه تحت هنا اسمها deactive native canvas. تمام، هنعمل عليها شيء وهنضغط اوكي. طبعا هنقفل الفوتوشوب. تمام، هنقفله ونفتحه ايه من جديد. هنيجي تاني create new create، هنيجي على التكست، هنيجي على layers، هنضغط 3D.
شايفين بقى اللي حصل؟ المشكلة اتحلت تماما. 3 دي شغال معاك تمام و100 فل و14. انزل واطلع يمين وشمال وتغير وتعمل حاجاتك وحركاتك ايه زي ما انت عاوز. تمام يا شباب. طبعا ده انا ما بشرحش ال 3 دي ولا بتشتغل 3 دي ازاي، انا بتكلم ده علشان احل مشكلة 3 دي فقط لا غير. تمام. ده كده ال 3 دي شغال تمام، ما فيهوش اي مشكلة نهائيا. تمام. بس طبعا النسخة ديت من اخر اصدار في الفوتوشوب، يعني هي ايه، يعني فيها شوية مشاكل شوية في الايه، في ال 3 دي. دلوقتي علشان ان احنا نتجاوز المشكلة دي تماما هنيجي للحل التاني. الحل التاني ان انت هتفتح عندك الكرييتيف كلاود. تمام. هنيجي على الثلاث نقط هنا وهنجيب اذر فيرجنز. تمام. طبعا اكتر نسخة كاملة ومجربة وما فيهاش اي مشاكل نهائيا في ال 3 دي هي النسخة ال 22/2. انت كل اللي هتعمل له انستول فوتوشوب النسخة 22/2. ده اكتر نسخة في جميع النسخ متوافقة تماما مع ال 3 دي وشغالة 3 دي ما فيهاش اي مشكلة نهائيا. فانت لو ما عجبكش الحل اللي هو ان انت او انت ما بتشتغلش على اخر اصدار، تمام، او يعني لقيت فيه مشكلة او انت يعني طبعا في حاجات هنا ما بتظهرش مع النسخات الغير اصلية. يعني ممكن حاجات هنا ما تلاقيهاش ظاهرة مع النسخة الغير اصلية، بتكون ظاهرة بس في النسخة الاصلية. فانت لو عندك النسخة الاصلية كده اعتبر ان الايه، الحل بتاعك اتحل من هنا اللي هو الايه، تكنولوجي بريفيو. هتعمل ايه، هتعمل شيك على دي اكتف. تمام. وهتضغط اوكي وهتقفل الفوتوشوب وتفتحه تاني. لو انت النسخة بتاعتك يعني نزلت اخر نسخة بس انت دي نسخة مش اصلية اصلا، فانت هتمسحها وتنزل النسخة 22/2. طبعا الفرق بينهم مش كبير، يعني هو الفرق حاجات بسيطة. تمام. بس لا تذكر. تمام كده يا شباب. اتمنى ان انا اكون وضحت النقطة ازاي تعالج المشكلة ديت، واشوفكم على خير ان شاء الله الفيديو الجاي. السلام عليكم.